السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا هو الموديل اللي غنديرو اليوم البنات. بديت بالسلسلة هذه اللي كنديرو، درت في اول فيديو كتذكير وصافي. غادي نخدم غير شوية معاكم، انا ما كنبغيش نبداها من الاول في كل فيديو باش ما نطولوش ويجي طويل بزاف. دابا هنا غادي نرجع، صافي غادي نحبس ونرجع نبدا الموديل. ركزوا معايا. دابا قلنا الطرس تخدم بالتماثل، كنخدموا الجهة اليسار والجهة اليمين. دابا حنايا في الوسط كنمشيو بثلاثة مايلة وثلاثة على اليمين. هنا كنمشيو بثلاثة مايلة وكنهبطوا، ما كنمشيوش على اليمين، كنخدموا الجهة اليسار، كنديروا ثلاثة مايلة وحده اخرى، نهبطوا بثلاثة ونرجعوا فيها، نرجعوا منين جينا. دابا صافي خدمنا هادي، غادي نرجعوا منين جينا. صافي دابا حنايا دابا خدمنا فين هذا. دابا بلاصة ما نطلعوا نكملوا غادي نديروا الجهة اليمين بالتماثل بحال هذه. شنو قلت لكم ديما؟ كنقول لكم بان الطرس كيخدم تقريبا كله بالتماثل، اللي في هذا الجهة تيكون في هذا الجهة. غنطلعوا بثلاثة مايلة ثلاثة على اليمين. دابا غادي نرجعوا في الوسط. دابا درنا الجناب مخدومين، الوسط بقى لنا غادي نرجعوا فيه عادي. صافي نرجعوا كنكونوا كملنا هاد الزواقه الصغيرة دي. دابا باش نديروا الزواقه الاخرى غادي نخليو 5 الفراغات، انا كنسميهم الفراغات، 5 الفراغات ما بيناتهم. يمكن لكم تخليو غير 4، غادي يجيو متقاربين شوية. انا خليت 5 حيت بغيتهم يكونوا مباعدين باش ما تجينيش مشارجيه، ولكن المهم نتوما على حساب، الا بغيتيها قريبه بزاف راه كتخلي غير 4. غادي نكحز شوية هذا سميتو، نحاول نكحزو باش ما يجيش باش يبان الموديل. ها هو دابا طلعت مايلة المرة الاولى، المرة الثانية، وغادي ندير بحال تقريبا هذيك الزواقه الاولى، غير انا مع واحد الاضافة بسيطة اللي غادي تعطيها منظر اخر. طلعت مايلة باش كتشوفوني كنهبط الابره بديك الطريقة لتحت، راه كنحاول نشوف واش راني غاده في نفس الخط. دابا باش نديرها مايلة كنطلع بثلاثة الخيوط وثلاثة، هذا كنطلع بثلاثة ونمشي بثلاثة على اليمين باش نديرها مايلة. مع الوقت كيتعلم الانسان كيولي كتبان له بلا ما يحتاج يحسب، كتبان له عادية، كتجيه هكاك. دابا غادي ندير الجهة ديال اليمين بنفس الطريقة، فهمتي؟ كنمشي ونرجع وغندير عاوتاني المرة الثانية مايلة، كنهبط ونرجع في نفس البلاصة. دابا كنرجع منين جيت. لاحظوا بان هادوك اللي هابطين، ديك الثلاثة اللي هابطين كنمشي ونرجع فيهم، يعني ما كنعاودش نرجع عاد فيهم، كنكمل خدمتي هكايا. دابا غادي ندير ديال وحيده بحال هذيك. دابا تقريبا غادي نعاود هاد اللي درت الاولى، اول زواقه غادي نعاودها. هذه الطريقة باش كتعاودوها وتتحفظوها، لان شوية كتبان صعيبة، ولكن الا ركزتوا معاها هي هكايا، ركزتوا مزيان راه ما غاديش تجيكم صعيبة، غادي تولفوها. 3 مايلة، هاد السنينه كنرجع فيها، كنديرها ونمشي ونرجع فيها، donc كنرجع في هذيك اللي بقات. صافي غادي ندير وحيده مايلة فوق باش كتعطي ديك المناظر ديال الدرس. دابا بقى لي الجناب، ها نتوما الجناب دابا راه مخدومين، بقى الوسط غادي نرجع فيه. صافي الجناب راني خدمتهم، مشيت ورجعت فيهم، بقى الوسط غادي نكملو، غادي نهبط هكايا عادي حتى لتحت. صافي راني كملت الزواقه ديالي. دابا غادي نخدم وحيده بحال هذه اللي درت في الاول، غير انا كنخلي 5 بيناتهم ديال الفراغات، نتوما يمكن لكم تخليو 4. فاش تخليو 4 غيجيو متقاربين شوية، كيجي حتى المنظر ديالهم متقاربين زوين. انا فضلت هكا مبعدين باش تجي باينة وواضحة. اما 3 لا، ما يمكن لكمش تخليو غير 3 د الفراغات بيناتهم، لان غيجيو ملاصقين، فالموديل ما غيجيش باين نهائيا. غادي نعاود هذيك الاول اللي بديت بها، لان عليها طالعه الخدمة، ولا لاحظتوا راها هي اللي تعاودات في الموديل في الزواقه اللي حداها وكبيره، مع اضافه بسيطة فيها. هاد الزواقه هادي، هاد السلسلة اللي درت لكم دابا كدار في كاش بلاطو، يمكن لكم ديروها في زيف، يمكن لكم ديروها في خديه هكا في الجنب ديالها، كتجي زوينة. باذن الله يجيكم موديل ساهل. كنحاول دابا في هذا الاول هذا ندير موديلات بساط باش يكون في المتناول ديال كلشي اللي كيتعلم، ما يجيهمش صعيب، ونتعلموا شوية بشوية حتى نوصلوا نخدموا ديك الوريضات ديال الوسط، الوريضات اللي كيجيو في القنات ديال زويفات ولا ديال الخديديات. دابا بقيت هانتوما شوفوا الورده فين وصلت. دابا غادي نرجع، دابا ساليتها غادي نرجع، بقى لي غير نرجع. خدمت اليمين خدمت اليسار، وكان هذا هو الموديل ديال اليوم. ان شاء الله يجيكم ساهل، وحاولوا تنبهوني الا كنت كندير شي خطا او شي حاجة ما ردلهاش انا البال، بحال كنزرب او شي حاجة. المهم نبهوني لاخطائي، وان شاء الله نتلاقاو في الفيديو الجاي باذن الله.